واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. انا ولا ça va الحمد لله. كيما وعدتكم راح نحط لكم ساعة ساعة هكا des recettes صحيين، وساعة ساعة نروحوا des recettes نفيريو شوية. donc وصفه اليوم هي عبارة عن غداء كامل نقدروا نقولوا. درت لكم خبز بالعدس صحي 100%، و درنا هادو les frites مع les aubergines في ال four، bien sûr ما نقليو والو tant que قلنا صحي. ودرنا هذه كريمة توميه صحية 100%. نتوما تحبوا تزيدوا معاهم دجاج ولا لحم ولا comme protéines احسن واحسن. donc انا بلا ما نطول عليكم تبعوا معايا الوصفة هذه، سهلة مهله وتوجد في وقت قصير وبنينه تهبل. donc تبعوا معايا. alors حبيباتي، اول حاجة في ماء دافي حطيت شوية عدس احمر. دوك نتوما عندكم ميزانكم قد ماش حابين يجيكم، لمدة ساعتين يرطاب لي. من بعد صفيته حطيته في mixeur، حطيت له شوية ملح وكاس تاع ماء واحد 220 مليلتر، رحيته مليح. من بعد ما ترحالي مليح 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 مليح، حطيت له سانوج، عاود دورته دوره بك باه يتخلط لي. من بعد شديت مقلة سخونة، سخنتها مليح مليح وحطيت فيها مغرف زيت عرب. نتوما تقدروا، لكن المقله تاعكم ما تلصقش ما تحطوش مغرف زيت عرب. انا المقله هذه اول مرة نستعمل فيها، genre اول مرة نستعملها هكا في اول مرة نستعملها في حاجة هكا كريب ولا زعما هكا خبز هكا ولا عليها حطيت مغرف زيت عرب. نتوما تقدروا تستغناو على زيت عرب خلاص. voilà طيبيها normal كيما les crêpes ولا القرصات من تحت، كي طيب لك تعاود تقلبها من الفوق كيما les crêpes. انا جاوني 8 دوائر، استعملت ربع وحده تاع عدس، شي الوحدة تاع العدس، sachet تاع العدس تاع نص، انا استعملت الربع تاعها. donc طيبتهم حطيتهم à côté. رحت قشرت البطاطا تاعي و les aubergines، قصيتهم هكذا وشلتهم مليح، ملحتهم، حطيت لهم زنجبيل، حطيت لهم بابريكا، حطيت لهم كركم، وحطيت لهم les herbes de Provence. انا نحبهم بزاف بزاف ونموت على طعمتهم، كاين ناس ما تحبهمش تقدروا تيفيتيوهم. حطيت لهم زوج مغارف تاع زيت زيتونه، parce que les aubergines يشربوا بزاف الزيت، c'est pour ça حطيت زوج مغارف. voilà خلطتهم مليح في plat تاعي normal بايركس هذاك، تحط فيه papier cuisson هكا باه ما تخمجيش ال plat تاعك. voilà حطيتهم في ال four تقرمشوا لي مليح مليح وجاو هايلين متصوروش قدماش. ورحت درت الكريمة التوميه تاعنا عادي جدا، حطيت المعدنوس، حطيت سن توم كبير. انا نحب التوم في les crèmes، اللي ما يحبش التوم يحط سن صغير ولا زوج صغار برك. عصره نص قارصه، ونحط مغرف حتى مغرف ونص تاع زيت زيتونه. يا جماعة الناس اللي تقول لي نطيبوا فيه نلقاو فيه goût، والله ما فيه حتى goût. من بعد نميكسيوهم مليح مليح، كي تميكسيوهم مليح راح نحط deux boîtes تاع yaourt nature صومام انا نستعمل parce que ما فيهش الدهون بزاف. ميكسيتهم مليح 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 وهذه هي النتيجة كما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاش الذوق تاع هذيك التوميه، يوم ما نقدرش نقول لكم كيفاش. كنت حبيت نحط معاهم دجاج ولا mais malheureusement ما كانش عندي الوقت هذاك، وحبيت نصور لكم طريقه هذه parce que نحب بزاف الماكلة هذه مع بعض هكا. بان الخبز لاول مرة نجربه ويهبل يهبل ما تصوروش قدمه. mais les aubergines و les frites وتوميه موالفه ناكلهم هكا، donc حبيت نحطهم لكم ساندويتش هكا. انا عليا نقول لكم نتلاقاكم في وصفه جديدة ان شاء الله. راح ندير لكم وصفات رمضانيه ان شاء الله اذا قدرني ربي. ما عليا نقول لكم استودعكم لهذه لا تضيع ودائع. السلام.